ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا كويسين. كنت حابة النهاردة اتكلم مع الناس اللي دايما بتحس ان هي مش عارفة تاخد اي قرار في حياتها، ودايما حاسة ان هي مترددة، وكل ما بتيجي تاخد اي قرار مصيري مش بتعرف تاخده نهائي. في دراسات اتعملت في انجلترا وقالت ان كل واحد فينا بياخد في اليوم حوالي 35 ألف قرار. هتقولي ازاي 35 ألف قرار؟ هقولك ان اي خطوة انت بتخطيها في يومك، من اول صحيانك، طريقة قوامانك من على السرير، طريقة ان انت تفتح نور الأوضة، كل خطوة انت بتخطيها ده قرار، بس احنا اللي ما بنبقاش واخدين بالنا ان ده قرار. طريقة لبسك، المكان اللي هتروحه، طريقة فتحك للحاجة، كل الحاجات دي قرارات حتى لو كانت بسيطة، بس هي في الأول وفي الآخر قرارات. فاللي انا عايزه اقوله ان انت ما تقولش لنفسك ان انت شخص مش بيعرف ياخد قرار، لا انت بتاخد، وبتاخد حوالي 35 الف قرار في اليوم. انت اللي حاطط في دماغك ان انت مش بتعرف تاخد قرار، واول ما تتحط في موقف ان انت المفروض تختار حاجه معينه بتكركب نفسك وتفضل متوتر، وفي الاخر مش بتعرف فعلا توصل لحاجه. تعالى اقولك على 3 حاجات تعملهم اول ما تتحط في الموقف ان انت المفروض تاخد قرار مهم او مصيري في حياتك. اول حاجة ودي اهم حاجة، ان انت ما تهولش الموضوع في دماغك. يعني اوقات بنبقى احنا اصلا عارفين ان القرار اللي احنا هناخده ده مهم، وبنكبر الموضوع قوي في دماغنا ونقلق اكتر، فبالتالي بنتوتر ومش بنعرف نوصل لاي حاجة. مش معنى كده ان انت تدي برضو للموضوع اقل من حجمه، لا، بس اديله حجمه الطبيعي، لان انت لو ما عملتش كده ده بيخليك تتوتر وتحس ان انت متكركب ومش عارف تتصرف، وتلاقي دماغك جت يمين وجت شمال، طب انا مش عارف ليه اخد قرار. تاني حاجة وهي بجد بتفرق معايا انا شخصيا جدا، ان انت تصلي صلاة استخارة. اولا انت اول ما تصليها هتحس ان انت، طب هو انا هعرف منين ان هو ده القرار الصح؟ انا كنت بسأل نفسي نفس السؤال، بس اكتشفت ان مش بتلاقي حد يقولك اعمل كذا، بس بتلاقي ان الاسباب كلها بعدها اتسببت لك في الحاجة اللي فيها خير ليك. وانت بتصلي صلاة الاستخارة لازم يبقى جواك يقين ايا كان ايه الاختيار اللي انت هتختاره، فهو ربنا هو اللي كاتب لك الخير فيه. يعني ما تبقاش بتصلي وتقول يا رب الاختيار ده، يا رب القرار ده، لا ما تعملش كده. انت تبقى فعلا من جواك سايبها ان ربنا هو اللي هيمشيك للطريق الصح. تالت حاجة وهي ان انت استشير الناس اللي حواليك، بالذات لو في ناس تقدر ان انت تتكلم معاهم عشان هم مروا بنفس التجربة او بنفس الاختيار اللي انت مفروض تختاره. لازم تتكلم لان انت محتاج تعرف الحلو والوحش في كل اختيار قدامك، او على الاقل لو انت المفروض تاخد القرار الفلاني تبقى عارف نتيجته هتبقى ايه، نتيجته الكويسة ايه ونتيجته الوحشة ايه، وان انت هتتحمل كل حاجة هتكون ناتجة عن القرار ده. وكمان لو القرار اللي انت هتاخده ده في ناس هيتأثروا من نتيجته معاك فيه، لازم تشاركهم. ما ينفعش تكون أناني وتقول أنا صاحب القرار، حتى لو ناس هيتأثروا معاك بالموضوع لازم تفهمهم ان انت هتاخده ليه، طب ايه نتايجه، طب هما مقتنعين بحاجة زي ده ولا لأ. لان انت لو ما عملتش كده هتبقى بتظلم الشخص اللي معاك او الناس اللي مشاركين ليك في القرار ده، ويمكن هم اصلا يقولولك فكرة جديدة او قرار جديد يكون احسن من اللي انت حاطه في دماغك. اخر حاجة حابة اقولها وهي ان انت ما تقولش نفسك ان انت شخص مش بيعرف ياخد قرار، لان انت ده في دماغك انت بس، انت بتعرف تاخد قرارات كتيرة قوي في يومك، انت بس اللي مش بتبقى واخد بالك ان انت بتاخدها. اشوفكم يوم تاني ان شاء الله.